السلام عليكم ومرحبا بكم على صفحة كنز كيدز، الصفحة اللي تشارككم منتجات من كتب وألعاب تربوية وكذلك أنشطة بسيطة للأطفال. اليوم في هذا الفيديو جيت نحكي لكم على ما أستعمله أو البعض منها في النشاط تاع لا بينتور. حنتكلم برينسيبالمون على لي تيوب، هاد لي بوتي اللي راكم تشوفوهم مقابلينكم. قبل ما نبدا نوريلكم واش كنت نستعمل افون. هذو اللي راهم على الصوره لي بتي تيوب اللي يدوهم جينيرالمون ليكول. ابخي من الاستعمالات المتكرره اكسيتيرا جي ديكوفير هاد لي تيوب بريمو اللي هما سيد لاغواش، يعيطوا لها صباغ الاطفال، صباغ المدارس. اظن صحاب لي كراش يستعملوها بزاف، فيها خصائص متعددة وتساعد كل الأمهات. طبعا تكزيستي فيها لي دو فورما 250 مليلتر صغيرة هكذا، والدوبل هذه كيما في الخضراء هذه 500 مليلتر فوالا، وكل واحد يشري على حسب الاستعمال تاعو. الالوان تاعها رائعه باهيه، اللي يبدا يشري دو بريفيرونس يبدا بالالوان الاساسيه ومنها يخرج هو وحده الالوان الثانويه. السعر تاعها يعني نقدر نقولوا في المتناول مقارنة بالعلبة اللي وريتها مسبقا. زيد من خصائصها ايضا انها فلويد، يعني تمشي بيان كي يستعملها الطفل، ما تجيش صعيبة، ويمكن ايضا الاستغناء عن الماء، يعني تستعملوها ديريكتومون كيما راهي. والشيء الجميل جدا انها تتغسل فوالا. ان اوتر افونتاج مدة صلاحية تاعها حوالي ماشي حوالي 5 سنين، يعني الواحد يلا لارجومون لو طون باش يستعملها. وكذلك تستعمل على اسطح مختلفة، هما كاتبين الورق الخاشن. وانا استعملتها على هذه المجسمات اللي راهي امامكم مصنوعة من البلاط، وريتها لكم ديجا. يحب يعاود ندير فيديو ولا يخلي لي ان كومونتير. استعملتها هاي ليك على الخشب، فوالا سكو سا دوني. هاد لي بلاك هادوما نستعملوهم بور لا كونستركسيون في ان جو حنا عندنا في الدار. كاين اون اوتر بوسيبيليتي هي هكا على القماش، لكن ما ننصحكمش بزاف. دو بريفيرونس في القماش تشرو لا بينتور سبيسيال لو تيسيو فوالا. باغ كونطخ جبتها اكسبري باش نحكي لكم على النشاط هذا لي والم بزاف في لا ترونش داج اونتر 6 و 8 ans، سورتو لي في. هنا هاد القطعة القماش حطيتها في بنيدر، هذاك لو سيركل راهم يعرفوه بزاف نساء. المهم درت ان ديسان ويعمروا لونفون بلا بينتور. ça occupe très bien et c'est très intéressant comme activité. اللي يحب لي pour ceux qui veulent s'inspirer voilà. pour le dessin نتوما واش طارتكم à la main ولا كاين اللي يديروا papier calque et tout voilà. sinon la manière la plus répandue في الاستعمالات هي على لو كارطون هذا الابيض، حكيت لكم ثاني منين نجيبوه. والان نحكيو شويه على لي بانسو. هذو الكبار غرانا سي د لا ميم مارك، جينيرالمون نستعملهم انا باسكو كبار بزاف على بنتي. هذايا احذروا منه باسكو هذاك الشعر يطير ويخسر لكم لاكتيفيتي. هادو مشريين عند كانكيري، هادو سي لي موان شير ويشدوا بلوس كيف بمقاييس مختلفة. لو مينيموم يسوى واقيلا 5000، والافضل فيهم للاطفال هما هادو اللي في يدي الاحمر والاخضر، هما استان باكي دو 5. فاش ملاح سيك لونفون تقولوا مثلا الاخضر هذا استعملوا فقط للاخضر والاحمر للاحمر، يعني يتفادى ما يخلطش الالوان فوالا باش ما يديرش هم سكر. بالنسبه توجور لي بتي بانسو، اون فوا لقيتهم اون فوا عند اللي يبيع ادوات الحلويات لي ميم فريمون لو ميم باكي، سوف ماشي مكتوب فيه اسم تاع لا مارك هذيك. دونك افو دو فوار و سا كوت موان شير فوالا. كاين هادوما لي غولو اوسي تري تري انتريسون، سيت نخدمهم وحدي ما قدرتش. هما سي لي بونجا. انا هنا شريتهم ان باك بلوتو فيه 4، مي اكزيستيو انديفيدويل
toujours في la même marque, voilà. Et ça revient moins cher كي تجيوهم في 4. هنا درت بهم une activité vraiment simple حرة. عطيت لا بتيت كاريمون على ان مور، لصقت الورق وخليتها تلعب كيما تحب. فوالا سيتي يعني بور رونفورسي لي موسكل تاعها. بالنسبه وين نحطوهم جو بريفير هكا علب غامقين كوم لا بينتور اللي ليكيد، ومنين داك تفضل دونك باش تتغطى بلو فاسيلمون وتتكونسيرفا. فوالا سينون الواحد يقدر يريسيكلي لي بوت تاع الياغورت ولا لي بتي سويس. Voilà, c'est plus économique. Sinon, كاين aussi un petit truc ما نعرفش exactement اسمه هذا، جا تبع لواحد النشاط وريتهولكم auparavant في une vidéo aussi. هايل. pourquoi parce que ينغلق بإحكام، وزاد الواحد اوليو يجبد كاع لي بوتاي يعمر هنا شويه ويعطيها لونفون. فوالا نزيد نوري لكم une autre idée بالخشب توجور. بالنسبة للمفاهيم اللي عندها علاقة وش يقولوا لهم الألوان الثانوية إلي نيونس تو، أوليو نديروهم في التيوري في الكتابات باسكو الكتابات تتبع تاع الألوان اكسيتيرا، الواحد يباس ديريكتومون لا براتيك. مثلا تقولوا لونفون يخلط الجون والروج يتحصل على الأورانج، تقول له يخلط لو جون اي لو بلو يتحصل على الفير. دونك في لا براتيك حتقعد له بلوس في راسو جو بونس. والاختيار بيان سور توجور يعاود يولي ليكم. كاين اوسي هادي كي ديروا لا بينتور vous pouvez aussi mettre les paillettes وشرو تاني لي بتيت لي غروند بواطا في لي بايت. خليكم من هذوك لي توب صغار. هذاك اسم امل جوست بور الامل، ماشي اسم ان شاء الله يبقى الامل. فوالا نورمالمون درت لو تور. جيسبر كو عجبكم واش وريت لكم وان شاء الله فدتكم سورتو. نتمنى تسايوهم ويكون اسبيرون ان روتور وسو سيت فيديو. اذا عجبتكم بيان سور بارطاجيوها وقولوا لنا واش تستعملوا نتوما ثانيك. الى اللقاء، الى فرصه لاحقه.